السلام عليكم. معكم الأستاذ عادل في فيديو جديد بالنسبة للتلاميذ ديال السنة الثانية إعدادي. عندنا الدرس الأول اللي عندكم هاد السنة اللي هو في حد ذاته ريفيزيون لقيتوه السنة اللي فات، الدرس ديال لي نومبر غولاتيف. كنا درنا الفيديو الأول، داك الفيديو الأول غادي تلقاوه تا هو من تحت هاد الفيديو، غتلقاو الرابط ديالو اللي ما شافوش. كنا درنا droite gradient ودرنا كومون كومباري لي نومبر غولاتيف، لا كومباريزون اونتر لي نومبر غولاتيف. دابا في هذا الفيديو الثاني كنا درنا فيه اولا بالاحمر وثانيا هذا الفيديو الثاني فيه ثالثا، فيه لاديسيون اي سوستراكسيون دو دو نومبر غولاتيف، كيفاش نديرو الجمع والطرح ديال عددين نسبيين. صافي دونك غادي نقراو نديرو القاعده. الفيديو نقسموه على ثلاثه. الجزء الاول اللي رحنا فيه دابا غادي نديرو فيه بروبريتي 1 كيفاش نديرو لاديسيون الجمع. الجزء الثاني غنديرو فيه لا سوستراكسيون، والجزء الثالث غنديرو فيه واحد اكزرسيس ابليكي اللي يكون فيه الجمع والطرح. فهاد لاديسيون غناخذ واحد اكزومبل باش نشرحو به هاد البروبريتي اللي كاينه هنا. صافي غناخذو واحد اكزومبل نقرا البروبريتي اللي هي قريناها ديجا العام اللي فات، غير دابا كنعاودو لها. pour additionner les جمع pour additionner deux nombres relatifs les جمع عددين نسبيين دو ميم سيني. شو معنى دو ميم سيني؟ يعني بجوج بهم بوزيتيف ولا بجوج بهم نيجاتيف، عددين بجوج بهم موجبين ولا بجوج بهم سالبين. يعني مثلا ناخذ ا، ناخذ مثلا موان 7 بليس موان 4، هادو دو نومبر دو ميم سيني عندهم ميم سيني، يعني بجوج بهم سالبين. ولا ناخذ مثلا مثال اخر، ناخذ مثلا بي، ناخذ مثلا 8 بليس 3، هادو دو نومبر بوزيتيف عددين موجبين. شنو تنديرو؟ Donc ici on additionne leur distance à 0 et on garde le signe commun. تنجمعوا مسافتيهم عن الصفر وتنخليو ميم سين كوما. يعني ملي تيكون عندنا مثلا دو نومبر نيجاتيف غادي يعطيونا ان نومبر نيجاتيف يعني مباشره، وتنديرو لا ديستونس ا زيرو تنديرو لها لا سوم وناديسيوني. واخا انايا شنو عندي هنايا؟ عندي 7 وعندي هنايا 4، تنجمعوها عاديه. 7 بليس 4 شحال هي 11. اذا في هذه الحاله شنو عندي موان 11. ملي تيكون عندنا دو نومبر نيجاتيف يعطيونا ان نومبر نيجاتيف، ملي تيكون عندنا دو نومبر بوزيتيف غادي يعطيونا ان نومبر بوزيتيف وتنديرو لا ديستونس ا زيرو تنديرو لها الجمع. صافي دونك هنايا هادي مثلا 8 بليس 3 دو نومبر بوزيتيف، هادي قريناها في الابتدائي كلشي تيعرفها. واخا حتى هي غتخرج لنا 11 نبدلو نديرو مثلا 8 بليس 5، 8 بليس 5 كتعطينا 13. صافي هذا الجزء الاول ديال البروبريتي اللي كانوا عندنا دو نومبر دو ميم سيني. صافي غنشوفو الجزء الثاني ديال البروبريتي. قالك بوغ اديسيوني دو نومبر غولاتيف دو سيني كونترير. الا بغينا نجمعوا عددين نسبيين الا كانوا عندهم لي سيني كونترير، يعني لان بوزيتيف اي لوتر نيجاتيف، شنو غادي نديرو؟ اون سوستري، تنديرو الفرق de leur distance à 0 et on prend le signe de celui qui a la plus grande distance à 0. غنشرحوها. مثلا ناخذ سي، ناخذ دو نومبر دو سيني كونترير. مثلا ناخذ هنايا مثلا 10 بليس موان 4. هنايا عندنا ان نومبر بوزيتيف اي لوتر نيجاتيف. اذا هنايا ما غاديش نجمعوهم لي ديستونس ا زيرو، غادي نديروهم لا ديفيرونس، غنديروهم الفرق ديالهم، غنديرو لا سوستراكسيون. اذا 10 ناقص 4، شحال هي 10 ناقص 4؟ هي 6. دابا خصني نشوف واش غادي ندير، نخليها 6 هكا بليس 6 ولا ندير موان 6. شنو تنديرو؟ اون برون لو سين دو سولوي كي ا لا بلي غرون ديستونس ا زيرو. هاد العدد هذا 10 هذا شحال مسافته عن الصفر؟ لا ديستونس ا زيرو ديال 10 هي 10. هذا موان 4 شنو هي مسافته عن الصفر؟ هي 4. شكون اللي ابعد؟ يعني شكون اللي عنده مسافه عن الصفر اكبر؟ هو 10. هذا 10 بوزيتيف، اذا حتى النتيجه خصها تكون بوزيتيف. اما نكتبو بليس 6 ولا نخليوها 6 هكاك. صافي ناخذ مثال اخر، مثلا دي، ناخذ 2 بليس موان 7. عندنا ان نومبر بوزيتيف اي لوتر نيجاتيف. اذا مباشره ملي تيكون عندنا ان نومبر بوزيتيف اي لوتر نيجاتيف مباشره نديرو لا ديفيرونس اللي كاينه بيناتهم، تنديرو لا سوستراكسيون.
دونك الكبير ناقص الصغير واخا دابا هنايا 2 هي سيبيريور ا موان 7 اوكي حنا تناخدو ديستونس ا 0 يعني 7 اي 2 7 موان 2 هي 5 دابا غادي نشوف واش غادي نخليوها 5 ولا نديرو موان 5 on prend le signe de celui qui a la plus grande distance à 0 شكون اللي عنده اكبر مسافه عن الصفر واش 2 ولا ناقص 7 ناقص 7 لان مسافه ناقص 7 عن الصفر هي 7 اذا ناخذ الاشاره ديالها شنو هي لو سين ديالها هي موان دونك هنايا الجواب هو موان 5 صافي دونك هادشي اللي كاين في لاديسيون الا كانوا عندنا دو ميم سين تنديرو الجمع مباشره اون غارد ميم سيني الا كانوا عندنا لي سين ديفيرون تنديرو لا ديفيرونس و تناخذو لو سين ديال العدد اللي عنده اكبر مسافه عن الصفر دابا غادي ننتقلوا بروبريتي 2 اللي فيها سوستراكسيون دابا وصلنا للفقره ديال لا سوستراكسيون درنا بروبريتي 1 درنا فيها لاديسيون دو نومبر ريلاتيف الا كان عندهم ميم سين ولا كان عندهم دي سين ديفيرون دابا نشوفوا سوستراكسيون نقراو القاعده كيفاش نديرو سوستراكسيون يعني مثلا بحال هكا مثلا بغا يقول لك نديرو مثلا موان 3 موان مثلا 5 مثلا بحال هكا موان 3 موان 5 كي نديرو نحسبوها الطريقه كيفاش ندير القاعده شنو تقول soustraire un nombre relatif revient à ajouter son opposé باش نديرو الفرق ديال باش نقصو شي عدد نسبي شو تنديرو تنزيدو المقابل ديالو quel que soit les nombres relatifs x y on a x moins y égale x plus moins y غنشرح لكم بالضبط كيفاش تيكون عندنا دو نومبر بحال هكا عددين العدد الاول تيبقى كما هو ما تيوقع له حتى شي مشكل صافي دونك عندي هنا موان 3 تبقى موان 3 وندير مباشره بليس شنو كان عندي هنايا كان عندي 5 شنو هو لوبوزي دو 5 المقابل ديال 5 شنو هو المقابل ديال 5 هو ناقص 5 اذا باش ندير عمليه الفرق خصني ضروري نحولها الى عمليه الجمع صافي دائما العدد الاول ما تيتغيرش ولكن العدد الثاني تنديرو المقابل ديالو دابا ولات عندي عمليه الجمع اذا نرجع للبروبريتي 1 عندنا دو نومبر دو ميم سيني اذا غادي نديرو لاديسيون يعني هنايا نديرو 8 ونحافظوا على نفس الاشاره شكون هي موان اذا جينا موان 8 صافي ناخذ مثلا اكزومبل اخر مثلا ناخذ نديرو مثلا 12 موان 3 12 موان 3 دونك هاد لو بروميي نومبر ريست انفاريي ما تيتبدلش تيبقى هكاك ستابل دونك هنايا العدد الاول يبقى 12 ما يتبدلش كان سالب يبقى سالب كان موجب يبقى موجب ما يوقع له حتى شي مشكل العدد الاول ما داخلش معنا في هاد الهضره كامله تنديرو بليس هاد الموان هادي عمليه اوبيراسيون تردوها بليس ولكن هادي سيني تنشوفو كي تنديروها دابا هنايا عندي موان 3 تنديرو لوبوزي دو موان 3 المقابل ديال ناقص 3 اذا المقابل ناقص 3 هو 3 اذا ما بقاتش عندي لا سوستراكسيون شنو ولا عندي لاديسيون 12 بلس 3 كلشي تعرفها هي 15 نزيد شي مثال اخر نزيد مثال واحد مثلا ندير هنايا موان 4 موان 1 موان 4 موان 1 دونك لو بروميي نومبر هو موان 4 تيبقى موان 4 ما تيوقعلوش مشكل موان 4 تنديرو هاد لوبيراسيون اللي فيها لا سوستراكسيون تردوها لاديسيون بليس تنديرو لوبوزي دو موان 1 شنو لوبوزي دو موان 1 هو 1 دونك هاهي ولا عندنا لاديسيون عندنا دو نومبر دو سين ديفيرون اذا خصنا نديرو لا ديفيرونس شنو هو 3 اذا اون برون لو سين ديال لو بلي غون ديستونس ا 0 شكون اللي عنده اكبر مسافه عن الصفر هي ناقص 4 دونك تناخذوا لو سين ديال ناقص 4 تعطينا موان 3 دابا غادي نشوفوا شي اكزرسيس ابليكي اللي نطبقوا فيه بروبريتي 1 اي بروبريتي 2 يلا دابا وصلنا للفقره الاخيره ديال الفيديو هو واحد اكزرسيس اللي نطبقوا فيه ريغل 1 ولا بروبريتي 1 اي بروبريتي 2 ها هو اكزرسيس كالكيلي عندنا ا بي سي دي الى اخره غتحسبوهم نتوما كاملين حاولوا تطبقوا القواعد الجواب كتبوه لي في كومونتير تحت هذا الفيديو كتبوا لي الجواب وفي هذا تحت هذا الفيديو في الوصف تلقاو عندكم اللين ديال الفيديو الاول ديال هذا الدرس هذا الى فيديو اخر ان شاء الله.